مع نزول باتلفيلد 6 السنة دي واللي خلت المنافسة تبقى شديدة جدا بعد ما كلنا شفنا المقارنات بينها وبين كول اوف ديوتي بلاك اوبس 7 في البيتا، قررت شركة اكتيفيجن انها علشان تقدر تنافس صح انها تلغي نظام اللي اسمه SBMM. ولو ما تعرفش ايه النظام ده يا صديقي، فهو نظام موجود في لعبة كول اوف ديوتي من 6 سنين، وهو اختصارا لكلمة سكيل بيزد ماتش ميكنج، واللي معناها انك لما كنت بتدخل تلعب اللعبة كانت اللعبة بتختار ناس تلعب معاك على حسب مستواك في اللعبة، فتلاقي نفسك بتلعب مع ناس من نفس مستواك أو أقل منك، وكل ما مستواك يعلى بتلاقي نفسك بتلعب مع ناس في مستواك. ولكن بما إنه هيتلغي في كول اوف ديوتي بلاك اوبس 7، فده معناه إنك لو مستواك ضعيف فما تلعبش أحسن اللعب. وعلى فكرة اللعبة هتدخلك من أول جيم مع ناس حيتان، يعني لو أنت فرفور من الأفضل ما تخشش تلعب. وطبعا قرار اكتيفيجن راجع لأن ناس كتير بعد البيتا المفتوحة مالت أكتر للعبة باتلفيلد واللي نظام ال SBMM مش موجود فيها، فشافوا ان هم يلغوه كمحاولة لكسب ثقة الجيمرز وعشاق السلسلة. تفتكر هل النظام لو اتشال من كول اوف ديوتي هيخليك تلعب ولا لا؟ عرفني في الكومنتات. تنساش اللايك والشير والسبسكرايب. سلام.